في ذكرى وفاة الفنانة العظيمة وردة جزائرية، أول حاجة عايز أقولها الله يرحمك وردة، وحشتينا كلنا بقعدتها، بكلامها، بتواضعها، بمحبتها للناس اللي حواليها. حضرتني كولد من أولادها وبستني من راسي وقتها. بس يقولوا وردة الجزائرية هذه أعطتنا حقنا بكل صغيرة. وأنا بسمع على فكرة، أنا زرتها قبل الوفاة بفترة قريبة وكنت مجهز لها لحن. والشعب الجزائري كله يحبها. يعني وردة بالنسبة لنا مثل كتاب درسنا فيه.